صباح الخير وصباح الرباح، كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. فيديو جديد و vlog ان شاء الله غنشارك معكم نهاري كامل. غنبدا معكم من الصباح، عندي ال rendez-vous مع la sage-femme، كديرها مع صراحة مع 9، ولكن هي اتصلت بيا قالت لي مع 8 واش نقدر نجي؟ قلت لها جي، راني ودنيا كيصوتو. قالت لي نشوف لك tension، لقاتو طالع شوية حقاش انايا صراحة نسيت الدواء، ولكن انا ما قلتش ليها، فهمتي؟ قلت لي واش شربتي الدواء وش حاجه؟ قلت لها ما عرفت نسيت. ويجي مالك ويجبد الفانيد ويقول لها ما شرباتوش ما شرباتوش، ويلا عاد حشمني قدام السيده، وليت بحال انا دريه صغيره. قالت لي لا، حنا دائما كنعلموك، كنقول لك شربي الدواء، راه الدواء راه مناسب لك تيا، وانتم راكم عارفين، انت غتجيبها غير في راسك، انت قال لي مريضه. والاخر كيقول لي ايه مع الصباح. قلت لي مالك اصاحبي على الصباح جبدتي لينا هذا الشيء؟ والله العظيم انت خاصك تكون واقف معايا ولا ضدي. قال لي لا راه واقف معاك حقاش انت كتحشمي. والله البنات حطيت وحده التلفازه، حطيته في الدوش، حطيته وحده راسي، حطيته في ال tiroir، وكنساه، ما عرفتش علاش كنسى الدواء، ما انا ما كنحملوش والله العظيم. وصافي البنات مشات السيده، كنا déjà وصل الدراري للمدرسة وعاد جيت نفطر انا وياه. شربت غير هاد الكاس ديال الليمون، داك الليمون صغيور كيجي حلو زوين صراحة. وقلت نوض ندير نحيد هاد ال moustache، وغنشارك معكم هاد البوماده البنات اللي déjà شاركتها مع البنات في الانستغرام، غنشاركها معكم ووريتهم النتيجة وكل شيء من بعد كيفاش خرجات. عاد ان شاء الله غادي نخرجوا وغادي نوريكم المشتريات وداكشي كامل ديال النهار كامل، غير خليو ليا j'aime. هاد البنات هاد ديال l'épilation اللي دايرة انا، هاد البوماده خديتها من Auchan وقلت نجربها، راه غادي نوريكم انا راه خديت شحال من qualité في الاخر الفيديو، وغنبدا نجربو معاكم غير بشوية. قلت لكم ما ديروش نتومايا، تنشوف انايا واش غادي يليق ليا ولا ما يليقش ليا. كت étaler وكتخليه 2 دقائق، وعاطينك هذيك اللعيبة ما حرشاش بزاف صراحة، صافي، وكت frotter بحال هكا وكتحيدي وكيحيد الزغب. ولكن الدريات زوينه، حقاش انا هادشي اللي كنقولوا لكم راه تا الغد لي بانني شفت ال moustache ديالي ما ناضت ليا فيه حتى حاجة، عن تجربه البنات. كاينه في Auchan وما غالياش، بعدا انا جربتها وجاتني زوينه، اللي جربتها غنشاركها معكم وصافي. وقلت اجي نصاوب الشعر شوية البنات، غنصاوبو غير من التحت، راكم عارفين دابا راه الحمد لله راه مصاوب، ما بقاش كيف ما كان. دابا راه نقدر ن boucler بلا ما ندير لي لا سوشوار لا والو، باقي les pointes راه قلت لكم تا يجي الوقت المناسب ونحيد les pointes ونصبغ. دابا ما ديال les pointes ما ديال الصباغه، دابا ديال الاستغفار ونطلب ربي. راه رجل هنا ورجل في القبر، كاينه ولا ما كايناش؟ صافي هانتوما شوفوا البنات، والله الا كيخرج فن، راه هبط ليا داك الاحمر هو اللي سطاني، هو صراحة اللي بغيت نحيدو. واخا قالوا لي البنات جاك زوين، ولكن انا برزتني، بغيت صراحة نبدلو، غادي نبدلو ان شاء الله، غنبدلو. ملي نقول لكم غنبدلو غنبدلو، غير ما تبقاوش تكتبوا لي بدلي بدلي، تتكبروا ليا في راسي السقعات. ما خاصنيش نصبغ دابا، يا انا حامله، تسناو تنولد ان شاء الله، ياك ولا لا؟ اول مرة غنسوق الطوموبيل، ولكن مالك راه قلت لكم كيخرجوا لي الطوموبيل حقاش كيحطوا من مورانا وكيخافني ننقشهم، مع déjà درتهم، هيجيبها ليا حتى هنا وعاد غنسوق انا لاول مره. شوفوا احساس ملي كتسوقي اول مرة طوموبيله ماشي طوموبيلتك، راه التعود. الرجال كيسوقوا تحط لي طوموبيله يسوق، وحتى حنا العيالات ملي تجيبك الضرورة، ولكن ملي كتكوني مراة صافي كتقولي اجي نخرج اول مرة مع راجلي وداكشي بحال هكا، هادشي اللي غندير. ولكن نهار جاتني واحد الخدمة وما شفتهمش بانهم خاصنهم اللي سوق ليهم واحد الكاميو صغير، ومشيت ويعطيو ليا مع الصباح، واضطريت ومشيت سقت وخدمت عادي حقاش اضطريت. ايوا واش غنديروا؟ ما عارفه كيفاش نشعل الضوء والشتا كتصب ودوك اللعيبات اللي كيديروا بحال هكا، ما عارفه كيفاش نديرهم، mais قدينا الغرض. دابا غنتسنى يخرج ليا هنا ونمشيو نضربوا دويره عند الدريات. قلت يلا ديني حقاش غنجيبوا الدراري باش ياكلوا، ومنها نشوف واش كاين عند الدريات شي حاجة ونجيو. يلا. الكرسي. خدي مزيان وطلعيه من لهيه. لا مع ما تلاقينا عدو بالله مش طراجي، مع عدو بالله مش طراجي، بسم الله لا ما تهضر معاه. شوفي هذيك لهيه هذيك لهيه. ها قولوا لي شكون اللي كيعرف شي انسان بحال هكا؟ ناري شحال كنكره هاد جارنا، يا ربي تسمح ليا. وناري شحال فضولي، منين تقديتي هادي؟ منين جبتي هادي؟ منين شريتي الطوموبيل؟ مرتك فاش خدامه؟ لا لا انا مرتي خدامه غير ساعتين. وكيخشي راسو لواحد الدرجة ما كتصورش. واحد السيدة كنعرفها بحال هكا ما عرفتش علاش، وبنادم كتسلمي عليه وصافي سلمت عليك وتدخل ليا مع مصارني ويدخل مع المصارن، وكنقول مالك؟ عرفتي الا جا وقف علينا ولا شي حاجة كنقول له والله تنقمعو. نقول ليه الحاج ملي كتكون مع مرتك راجلي كاع ما كيمشي عندك، ما كيسلم عليك ما كتسلم عليك، كتكون غادي دايز من الطريق كاع ما كتعدي راسك كتعرفو. ولكن انايا شوية الاحترام، هو اللي راجل راه كيحترم وحقاش راجل كبير ومريض وكيقول لي لا، ولكن راه بزاف ماشي هو مريض حقا مريض في راسو ولا نقولوا handicapé، زعما اللي غادي نحترمو زعما راه ما كاينش عنده العقل، راجل بعقلو بعقلو. ولكن في هذه القاعدة دائما يشوفني انا وياه في الطوموبيل، وين من جاي عندنا، فين غاديين فين جايين اويلي، وانتم راه كتعرفوا مالك، راني عاودت لكم الشخصية ديالو، ما يقدرش يقول شي واحد شي حاجة. ولكن انا برزطني صراحة برزطني في حياتي، و même ديك الجاره كانت بحال هكاك حتى هي كتبرزطني، كطلع عليا من الفوق، فين غاده فين جاية فين دايرة فين فاعله، ها تشوفني دوزت من حدا الموبل ديالها تعيط ليا في التليفون بحال حاضياني من الفوق وننفيني معاها. قلت ناري ناري واش عند بنادم الوقت راه الدرجة وتا هاد الفضول، وحق الله العظيم ما بقاش عندنا الوقت صراحة تنمشطوا راسنا ونقادوا روحنا مع هاد الجرا والوراق والدراري والدنيا وبنادم يا ربي السلامة. وهادو يا خوتي شحال فيهم ديال الفضول. مالك راه بارك يشرح لي معنا، يلا اول مرة غنسوق الطوموبيل، هادشي راه فقستو. بسم الله توكلنا على الله. هادو علاش كدير بحال هكا؟ شنو هي؟ هاد les trucs اللي كيديروا هادو. ها هو يوقف. وقفي الكلبة وقفي. يلا deuxième. الحمد لله. ولكن راه ماشي بحال الزرقاء، الزرقاء راه كبيرة تبارك الله بحال غادا في كاميو عماريه. واخا دابا فهمت. تافي سيدي داكشي زعما ديال كار ديري شهر. طاك هذاك. لا pas agressif، pas agressif. Gentil. وشوفي الساعة واش عندك على 50 انت اللي غادا. لا اقل من 50 quand même، حيت كيتخزنوا هنا صحاب الحال. بويا عمر. ايوا الحمد لله بداية جيدة. عطيني فين كاين. Troisième اصاحبتي، troisième عاد deuxième. دابا عاد ديري deuxième. دابا انا point mort. Non c'est pas point mort. ماشي point mort. Point mort. ما تهزي رجليك على ما ال frein. كنهزاش انا حتى كنت. لا ديري رجليك. دابا هذا point mort. ملي دابا هكا راه point mort. Voilà. صافي premier. صافي بالعقل. Doucement. Doucement doucement. Gentiment. الا بغيتي la voiture تجلس لك. لا الحمد لله ياك. Des années ما تكونيش agressive مع ديري la box. صافي هذيك خاصك لا طفي طفي. لا شوفوا تقدينا اللي تقدينا، ما بقاش الوقت بزاف. دابا نوريكم باش خدينا، ودابا راه غاديين بالزربه للمدرسة باش نجيبوا الدراري، ما بقاش الوقت. والله قلت صافي تنرجع نصور لكم اش خديت، ويلا غنمشي ندخل الدراري ياكلوا شي حاجة والعيبات، وعاد خاصنا ان شاء الله نعاودوا نخرجوا عاوتاني، هي باقي لنا الطريق. ها هما جبناهم. Oui صافي وغنديهم دابا ياكلوا. خرج يتغبن سلطان ويتبعوا استاذه، قالت لي لا هو اللي نفخ في البوجي وبغى ينفخ عاوتاني، قلت لي لا خاصكم تبارطاجيو. صافي نديهم دابا ياكلوا. C'est bon. دخلت نجريها البنات، قلت غادي ندير لهم غير les pâtes ب sauce tomate ولا les pâtes ب sauce blanche. الساعة قال لي مالك كاين واحد شوية الكروفيت، قلت ازي نديروها ب sauce blanche، وال champignons غنديروه بوحدو حقاش الدراري ما كيبغيوش كيشوفوه كحل او كيبقاو يحيدوا فيه يلوحوا فيه بحال هكا، واخا هو زوين غنديروه بوحدو. ومالك قال لك الشامبينيون ديالو وانايا الشامبينيون ديالي، كل واحد اش باغي. قلت لي حنا ما نضاربوش اخويا، مالنا المقاليه ما شايطين، كل يدير الشامبينيون اللي بغا، ولكن الصوص وداك الشيء غير شوية ديال التويمه، شوية بصله، شوية الكروفيت، شوية الملح و sauce blanche وشوية الزعتر. هذه كطيب بالزربه. انايا قلت ندير لهم شي طويجين نخليه، ما يمكنش تخليه فوق بالبوطه، ما عرفتش شنو هو ندير، ولكن فكرت قلت انا غادي ندير لهم les pâtes، ومني لقيت بحال هكا الصوص موجودة وداكشي كلشي كاين، قلت لهم ندير لهم vite fait ونغديهم. وعدت معاكم. صافي تغدينا، غدينا الدراري، صيفطتهم ورجع مالك وقلت اجي نصور لكم. شوفوا، دائما تنقول لكم المشتريات ديالي يا كيكونوا solde، راه كنقول لكم solde، راه كنوريهم لكم. لا كانوا غير من القديم تنقول لكم راه من ايمايس. ايمايس البنات راه كاينين ثلاثة ولا اربعة اللي كنمشي لهم انايا، ودائما تنحط لكم l'adresse في اول commentaire ولا كنحط لكم في الانستغرام. كنتي في ليل، ما كتسكنيش بورتو مثلا، كتسكني في باري، كتسكني في اي مدينه، غتدخلي لجوجل غتكتبي ايمايس وديك البلاصة اللي كتسكني فيها نتيا غيطلعوا لك ها، وغتاخذوا العنوان وغتمشي ليه. هما هنا في بوردو كيحلوا مورا الوحده. في الصيف كانوا كيحلوا من 10 ل4 ولا ما عرفت شحال بعدا. دابا حاليا كيحلوا حتى الوحدة بعدا، surtout هذا اللي حدانا هنا كنشوفو يوميا. فهمتوا؟ ديروا ايمايس وكتبي العنوان فين كتسكني وغيطلع لك ايمايس ديالك حداك. مع كاينين البنات وبعاد وقالوا لي بغينا نجيو حتى لهنا، ولا البنات راه غيكون حداكم، راه ضروري. وانا راه مشيت مدون واحد اخرين وقلبت على ايمايس ولقيته والله. وهذوك الناس سولتهم قلت لهم واش كاين حداكم ايمايس؟ قالوا لي لا ما كنعرفوش. وانا مشيت وريتو لهم، كاين partout، كاين في تولوز، كاين في ميوغي، كاين باري، كاين افينيون، كاين، حقاش كنعرف الدريات كيمشيو تما. كاينه، غير ديروا l'adresse ايمايس وغيطلع لكم ان شاء الله. ونبداو دابا. اول حاجة اللي خديتها البنات، هذه تنمسحها مزيان ب2 الاورو ديال، انا عندي القراعي، راك شفتوا شحال عندي ديال القراعي ديال les épices، ونخشيهم هنايا يجيوني ساهلين. وهذه كتبقى تدور بحال هكا. هذه 2 الاورو. وهذه اش غدير بها مالك؟ يعني قاصح، هذه تليق الوالده. هذه حتى هي تكون شي 2 الاورو خديتها. كان عقال على شي حوايج مع كيكونوا ملصقين فيهم تيكيتا، وكاينين شي حوايج كتمشي عندهم عاد كيقولوا لك الثمن ديالو. بحال هاد المولينكس، هاد المولينكس غتمشي ان شاء الله للبلاد مواليا تما. هذه ديال البلاد ولا صايب؟ ديال البلاد صيفطي، ولكن غدير تعطيها شي حد. شوفوا، اي حاجة كنشريها ما كتضيعش، ضروري موصيني عليها شي واحد، راه ضروري. راه انا عندي الطاسيله وعندي الناس كنعرفهم، كتشوفني بزاف كيقول لي كتاخدي التبقشيشه، والو ما يضيعش، شي تقشيره ما كتضيعش. باش ما نكذبش عليكم، شي داك الكرتون ديال البسكوي اللي حطيته لكم في الانستغرام قلت لكم شكون اللي ياخذو، راه صايبت منه 3 الكراطن وبقاو لي انا 3 الكراطن وبغيت نعطيهم، وباقي فيهم 3 شهور ديال عادي تبيريما وبيمو زوين. والناس كيسولوا، ما كيسولوا منين جبتيه وعلاش ما عطيتيش. راه كنعطي، راه انا صا مشى mon transport وغيبقى شهرين ولا 3 شهور عاد غيسالي البيمو، c'est pas la peine. قلت نعطيه شي وحده في سبيل الله. هذه حطيتها في الانستغرام، قلت لي مالي بغى بيمو، دخلوا معايا منين جبتيه، فين غدا بيه، علاش هادي، كيدخلوا في المصارن. وبيمو عطيته لك في سبيل الله، كولي انت ما كي كتبقاي تسولي. صيفات انا المغرب حقاش واخده promotion، ولكن ما نقدرش نصيفط اكثر من 3 الكرتونات، ومي غيوصل غنصيفط الثاني غيكون تبيريما ولا بقى فيه غير شهر ولا شي حاجة، وهو بزاف وبغينا نفرقوا. احنا شرحنا لكم، ما علينا، بان حتى حاجة ما كتخسر، كلشي عندها مواليها، كلشي عنده موالي، حتى حاجة ما غادي تلاح، اي حاجة شريتها عندها مواليها. بحال هاد الكاسرونات، ها هاد الكاسرونات البنات 10 اورو عندهم مواليهم، ها هما كاملين. شوف انا عندي كاسرونات، غتقول لي شريتي ديك النهار كاسرونات، مع كاينين البنات كيكتبوا لي بحال هكا. راه واخا شريت كاسرونات راه كاينين الناس اللي باغيين كاسرونات، زعما كنعرف الناس باغيين هاد الكاسرونات. هاد الكاسرونات البنات خديتهم راه كاملين كاملين، فيهم كلشي ما محروقين، 7 pièces ما محروقين حاشاكم ما حتى حاجة. هادو طاحوا فيا 2 كرطونات، معاه هزيتهم وانا ندير لهم ها، ويتجي عندي واحد المراة تلحبد عليا، كنا كتفرج فيا دابا وتقول لي عطيني كاسرونات اختي، وصافي وانا نقول لها ما نعطيهم لا، والليد ديالهم خشب فني. ولكن صراحة هادو جاوني مع الكرطونه، قلت لا ما نصيفطهم بحال هكا، ندير لهم سكوتش ونصيفطهم بحال هكا، ماشي مشكل ماشي مشكل. راه شي نهار تيطيحوا فيا شي هوتات، راه خاصكم تمشيو معايا نفهمكم. راه فرنسا فيها التبقشيشه وفيها بزاف د الحوايج، ولكن مع التعريف كتبداي تعرفي شي قناة السلامة. بغيت نشرح لكم ولكن نتوما عارفين اليوتيوب. ان شاء الله تجيبكم الوقت شي نهار ونتلاقى معاكم، والله تنديكم شي. انا اللي جات عندي كنرحب بها، نوكلك نشربك وندورك على التبقشيشه، باش حتى لا ما عندكش معاه غير ندورك فيها اختي. غير الله يفكني على خير وبخير يا ربي ان شاء الله. ما علينا، دابا غادي نبدا نوريكم عاوتاني. ها خديت هذه ديال les chips غير الدراري، شفتوا واخا ما كاع الجباب نهرسهم، كاع الجباب نهرسهم، هذه عجباتني وصافي. ودابا غندور لكم غير مع غير هذاك الشيء الدقدق، ال pièces الصغار هذه الاوشون من هنا من هنا، هذاك الشيء غادي نوريكم لكم كله اللي باقي. تسناو. ها نتوما خديت هادي راه 45، قداش، وخديت هادي 44. خديت هادي البنات ديال النعناع، وهادو سلطان وريحانه هربسوا الزليفات ديالهم، شريت لهم جوج. هادي ديال الدراري، هادو كلهم ديال الدراري الصغار، نتوما عارفين دابا هي ال goûter وداكشي. هادي بيتزا، des trucs بحال هكا اللي كيتقردوا بها les tartes، غيشوفها سلطان وريحانه غيتسقاو عليها. صافي، تيد ديال المواعن، خديت هادي ديال l'épilation ها هي، وخديت واحدة اخرى. هادي غنشاركها معكم ديال ال moustache، واحدة اخرى هادي ديال الرجاله، ولكن غنوريكم كيفاش سنستعملها يا صديقاتي. شوفوا هاد ال kit، هادو فيهم shampoing و bain douche وداكشي، هادو ديال السبيطار، بنادم يديرهم في السبيطار. شنو هو هذا خديتي؟ دا صوص شنو؟ لا، هذاك راه سميتو القوق. oui عرفتو القوق، ولكن شنو دايرين فيه؟ صوص ولا شنو هو؟ راس الحانوت. هاد الزيت زوين للشعر، واعر، سيروم ناضي. غادي نديرو شعري ان شاء الله ونبدا نشاركو معكم. هادو نقرب فيهم les salades، les trucs. هادي بسم الله، ها شتا واعره، عجباتني، عديدة الاستعمالات، الشمال. Ah, c'est gâteau. Tin, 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 gâteau. تسمعني عليه gâteau. gâteau. صافي، وهاد جوج طابيات البنات الحمام، نتوما راكم عارفين انا عزتي مع الطابيات والله، حقاش طابيات كيسردو، دابا جاي البرد صراحة كنشري وكنحط. ما علينا، هادشي اللي شريت في الطبق شيشة. ما علينا البنات، هادشي اللي كاين. مشيت كليت لي واحد بيمو، راه كناكل شوية وكندير شوية وكنصور شوية وكنجي نكمل معاكم شويه. لا اله الا الله والله العظيم. شوفوا ساليت، عاد غنبدا نرد هادشي. البنات اللي كيسولوني على mon transport، تبعوني في الانستغرام. mon transport راه ما غاديش جاي، راه هذا المغرب، راه نهار كيكون خارج راه كيعطيني la date، راه كنحطها لكم في story. اما كيبقاش عندي العقل كل وحده في ال commentaire نكتبها لها، اما كنحطها في اول تعليق اما كنحطها لكم story. اكثرية الناس ديال الانستغرام هما اللي كيتبعوا كلشي مع الانستغرام، كتحطيها story خفيف ظريف على الحاجة وصافي. ها mon transport غادي، كنحط لكم النمرة تما كاينه، عيطوا ليه، راه قرب يمشي وغيرجع نهار 8 في شهر 12، غيمشي وقيله واش نهار 17 ولا ما نعرف، والله تنسيت. هادشي علاش قلت لكم بعدا كنحط لكم الورقة وكنحط لكم كلشي، المعلومات اللي كيصيفطهم ليا كنحطهم ليه، وراه كيمشي غير من بورطو. ها انا قلت لكم باش اللي بغات تصيفط لهاد الايام تصيفط. انا صراحة باقا ما جمعتش، خاصني نجمع شوية ان شاء الله وعاد نصيفط انا، والله يسرت. انا كنحفزكم اللي بغات تصيفط لعائلتها ولا تصيفط لشي واحد ولا كل يدبر راسو، احنا نحفزوهم والله يسهل على بنادم. كاين اللي كيفضل يصيفط الفلوس، الله يسهل عليه، الله يسهل على اي واحد. ما علينا البنات، نتمنى يعجبكم فيديو خفيف ظريف، ما طولتش عليكم، تنشارك معكم هذاك الشيء حقيقي والله، ما تنزيد ما تنقص ما حتى زعما كندير هذاك الشيء اللي كاين كاين. تهلاو في روسكم ونشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. خليو لي j'aime وكومونتيرات زوينين بحال ديال ديما، الله يحفظكم ليا. غنمشي نتكا، ديما كنسالي الفيديو كنقول لكم غنمشي نرتاح نتكا. يلا تهلاو.